هنا تسكن عائلة أيتام أم عباس. السلام عليكم. لا مية هلا بك، اهلا وسهلا. ها شنو التنور اختي؟ والله بدي اخبز بيه. تخبزين بيه. أيوة. زين، وهذا التواليت والحمام؟ اي والله، لان هم تبرعوا بينا فيها الخير، وحده على نص كمل على الثاني. بوقتها انتم كان بيتكم واقع بالمطر، مو صحيح؟ اي والله. وهاي شنو؟ هاي شنو تقعدون هنا؟ هاي هنا؟ اي والله، هسه هنا قاعدين مش راقد. وهاي باقي بيتك، هذا المطبخ؟ ايوه، بعد بس هالغرفه والمطبخ، بعدنا ما طبخنا عندنا بعد. هذا المطبخ؟ اي والله، من وقع علينا البيت يوم الوادم بنوها اهل الخير والشر. هذا طباخك؟ اي. وين بعد غرفتك؟ هاي غرفة. هاي الغرفة. بس هاي عندنا التلفزيون منكم على ما عندنا. تلفزيون ليش؟ العظيم. هذا على اليوم الكهرباء عاطح، لا سحب عندنا لها. السلام عليكم. لا مية هلا بك، هلا وسهلا. شلونك اختي ام عباس؟ سلمك، يعطيك العافية. الايتام شلونهم؟ والله نعمة. كم يتيم انت عندك؟ والله أربعة، عباس وحوراء ورواء وحمود. شلون اذا شو بس اثنين؟ يمشون هم لهنا والله، حتى ذو البارحة وعالم وديت اليوم ويوني. شنو السبب؟ يمشون هم شي، ما عندنا مصرف لها، والله العظيم يمشون لها. انت شلون عايشه حاليا؟ والله عايشة من الواد مال الخير، تودي 10 24 والله. زين، زوجك ايش كان يشتغل؟ والله كان هم هيك يشتغل عامل ودور خطي، ما وقع البيت تمرض، ظلت احنا مشينا لغاية غرفة واحدة. احنا اتذكر صورناكم إيه. وقتها كنت قاعدة يم اخوك أيوة بغرفه العظيم، واحدة. هي غرفة، هي مطبخ، هي ننام بيها، هي نغسل بيها، كلها قاعدين بيها. وهسه انتم قاعدين والله هنا. هسه نقول رحمة إن شاء ها منو بنى لكم اياه هذا؟ هسه السقف هذا شينكو؟ أهل الخير والله، بنتها الوادم بنتها. من المساعدات تبرعت كملوا لكم اياه؟ نعم، الوادم بنوه لحد السقف وعافوه من حق زاد دور انت مايت وانا قبل بيوم الغرفة ذيك. اي مو احنا عرضنا المناشده مالتكم على الانترنت، يعني ما استجابوا لها بذيك الاستجابة القوية. وطوش 400,000 على مود تكملين البناء. هي 400 بتنسقف والله. وسويتي تشينكو. اي والله تشينكو، كان بعد نعمة الله، كان منين يبين. انا شفت ثلاجه عندك، هاي الثلاجة من اشتريتيها؟ لا والله ما شاريتها، ما تكذب عليك كمال العظيم. ناس متبرعه اعطتكم اياها؟ اي والله. زين، اكو احد من ايتامك مريض؟ انت مريضه؟ لا طال عمرك، كان هم عندي فتق، بس شو اسوي والله ما عندك فتق؟ اي والله. وليش ما تراجعين ما المستشفى؟ جمال العظيم، هم لا عندي فلوس وعلى ما حد يظل يمهم ويعطيهم خبزه هاي. الله يكون بعونك. ايش محتاجه هسه انت والايتام؟ والله محتاجين يكون مصرف لنا، والعباس فاضل ما عندنا والله العظيم. التلفزيون لهم والله كان لها شوي. التلفزيون احترق؟ وين التلفزيون اللي احترق؟ وين حاطته؟ المطبخ والله. شلون احترق؟ وعلي انا سويت لهم ريوق، هم يقولون ما دخن وقام ما يشتغل بعد. لا حول ولا اي والله قوة الا العظيم، صار له بالله. نص شهر. يعني هسه انت من تتبع كرتون؟ شنو اي اسمك؟ والله حمود. حمودي؟ شو تحب يا كرتون؟ احب الفار البزور. شو اسمه؟ فالبزون. فارو البزون، وبعد؟ هو. وين تشوفه هسه؟ لا والله وين اشوفه؟ ما تشوفه هسه؟ العظيم قاعد يوصل. وانت شو تحبين؟ شنو اسمك؟ زهراء ناجي. زهراء لو رواء؟ لا زهراء، انا اسميها رواء والله، زهراء ناجي هي الجنس. زهورة يا كرتون تحبين؟ الفالبزون. ما تشوفيه هسه؟ اي والله ماكو بعد. تريدين تشوفيه؟ اي والله. اختي، هاي الاخ ابو علي الكاظم من السويد تبرع لك بمبلغ $100. العافية. هاي لك والايتام، هاي على ما تتفرجون كرتون بعد. شكرا طال عمرك. خوش حكي؟ شكرا. والاخت ام ياسر، تفضلي، هاي العافية. برعت لك بصوبه، هي من سلطنة عمان، هاي مدفأة لكم. ان شاء الله بها الحسين. الله يحفظكم، لا تنسوا بالدعاء. ويعطيها بها. وهاي ويانا جت منظمة اي كير من نيوزيلندا، تفضلي هاي مساعدة منهم. طال عمرك، يعطيك العافية، كثر خير. وهاي هم هدايا لهم. يا الزهرة ام الحسين، كثر خير. الله يحفظكم. هاي بعد شوف كرتون، بعد ماكو داعي للضوج. ان شاء الله. الله يوفقكم لكل خير. وين انت ساكنة؟ وهنا بالمعسكر. بالمعسكر بالفضيليه، اقرب نقطة داله لكم؟ الفضيلي عوده. يعني اقرب نقطة داله مركز شرطه، مستوصف؟ لا، المستوصف نروح لذاك مال الفضيلي. مستوصف. اي. موفقين ان شاء الله. هنا قريبين دولينا. موفقين ان شاء الله. لا تنسوا الاخوة المتبرعين بالدعاء. طال عمرك.